पर टॉपिंग बहुत अच्छी लगी होगी और आप इसे अपने किचन में ट्राई भी जरूर करेंगी। दोस्तों, अब वक्त हुआ आपसे इजाजत लेने का। कल फिर मिलूंगी कुछ नई दिलचस्प रेसिपीज के साथ। आप अपनी राय हमें रवाना करते रहिए responseurdu@etv.co.in पर। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिए। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अलस्सलाह। हय्य अलस्सलाह। हय्य अलल फलाह। हय्य अलल फलाह। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम।
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. دائما وأبدا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وبعد، إخوة الإيمان، أيها النعمان، أذان صلاة الفجر من هنا من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة المنورة في هذا اليوم السبت 25 من شهر رمضان المبارك من عام 1434 للهجرة النبوية الشريفة. ولازلنا في أجواء الطاعة والعبادة، في الأجواء الإيمانية، ونحن ننقل لكم هذه المشاهد والصور لجموع المصلين في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم عبر شاشة تلفزيون المملكة العربية السعودية، قناة السنة النبوية، التي تشرف بالنقل المباشر على مدى 24 ساعة من هذا المكان الطاهر المبارك من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لنشاهد هذه المشاهد الإيمانية وهذه الصور المعبرة للمسلمين وهم في هذا المسجد الطاهر المبارك، وهم في عبادتهم وإقبالهم على ربهم سبحانه وتعالى، وهم في تعلقهم بخالقهم الواحد الأحد. صور معبرة للمسلم وهو يعبد ربه، صور معبرة للمسلم وهو يرفع أكف الضراعة إلى مولاه، يدعوه في هذا الشهر المبارك العظيم أن يكون من المقبولين، وأن يتقبل الله منه الأعمال الصالحة التي يقدمها لربه سبحانه وتعالى في هذا الشهر المبارك العظيم. يدعو الله أن يكون ممن قام ليلة القدر فيفوز فوزا عظيما. نعيش أيها الأحبة هذه الأجواء الإيمانية في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالوقت مبارك والمكان طاهر في شهر رمضان، هذا الشهر العظيم والذي استقبلناه بالأمس القريب، لكن ما أسرع مرور أيامه. ها هي أيامه المباركة تشارف على الانتهاء، وما أجمل صور المسلمين وحالهم في هذا الشهر العظيم، ونحن نشاهد صور البذل والعطاء هنا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، عندما نشاهد تلك الأعداد الكبيرة وهم يتناولون إفطارهم وهم يتعاونون ويبذلون ويعطون
تلك الصور الجميلة وهم يقومون للصلاة خلف الإمام طاعة للمولى عز وجل تقربا إليه في صلاة التراويح والقيام، يعيشون مع القرآن مع الصلاة في هذا المكان الطاهر المبارك. الكل يتسابق أيها الأحبة في هذا الشهر العظيم إلى أعمال الخير والبر والإحسان وعبادة الرحمن. قال الحسن البصري: إن الله جعل شهر رمضان مضمارا لخلقه يتسابقون فيه بطاعته إلى مرضاته، فسبق قوم ففازوا وتخلف آخرون فخابوا. فالعجب من اللاعب الضاحك في اليوم يفوز فيه المحسنون ويخسر فيه المبطلون. عرف سلفنا الصالح الصيام فأحبوا رمضان واجتهدوا في رمضان وبذلوا نفوسهم في رمضان، فجعلوا من لياليه قياما وركوعا وسجودا ودموعا وخشوعا. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، سووا صفوفكم وتراصوا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا
الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياهم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي العمل أفضل؟ قال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. رواه الشيخان والنسائي. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أحسن أحدكم إسلامه فكل حسنة يعملها تكتب له ب10 أمثالها إلى 700 ضعف، وكل سيئة يعملها تكتب له بمثلها. وفي رواية: إلا أن يتجاوز الله عنها. رواه الشيخان. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن شعيرة من إيمان، ويخرج من النار
من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن برة من إيمان، ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن ذرة من إيمان. قال أبو سعيد: فمن شك فليقرأ إن الله لا يظلم مثقال ذرة. وعن عمر رضي الله عنه أن رجلا من اليهود قال له: يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم تقرؤونها لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. قال: أي آية؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فقال عمر: قد عرفنا ذلك اليوم والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة يوم الجمعة. رواهما الشيخان والترمذي. عن جابر رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله، ما الموجبتان؟ فقال: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات يشرك بالله شيئا دخل النار. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز لأمتي ما حدثت به أنفسها ما لم يتكلموا أو يعملوا به. رواهما مسلم. وللبخاري تعليقا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب الدين إلى الله الحنيفية السمحة. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله وضع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. رواه ابن ماجه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله. رواه الخمسة. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت 5 لم يعطهن أحد قبلي: نصرت بالرعب مسيرة شهر وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي. وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة.